عليكم السلام احبتي، اهلا وسهلا بكم في هذه الحلقه رقم 402. ولا زلنا في موضوع الكفار والمشركون وكيف ان الكفر هو الشرك. الكفر ليس انكارا لوجود الله سبحانه وتعالى، ولكنه تغطيه، كفر بمعنى غطى، تغطيه للفطرات السليمه التي فطر الله جل وعلا الناس عليها، وهي لا اله الا الله. تغطيه لا اله الا الله بالايمان بالهه اخرى من البشر مع الله، وهذا يكون الشرك، لأنهم يعني يجعلون الألوهية شركة بين الله وبين هذه الأولياء أو هذه الآلهة المزعومة. الله سبحانه وتعالى فيما ذكر في القرآن الكريم ذكر أن أولئك الكفار المشركين كانوا يقسمون بالله جهد أيمان. شو كلمة جهد أيمان؟ يعني يقسم بأغلظ الأيمان، يعني يقسم بربنا يعني مخلصا بكل ما يستطيع من تأكيد. وده يذكرني حقيقة بصديق عزيز ملحد، وكان في كلامه دائما يعني يقول والله العظيم كذا، والله العظيم كذا. الله، طيب يا اخي انت بتقول والله العظيم كذا، طب ما انت مش بتؤمن بربنا ليه؟ الناس، كل الناس يعني دي فطرة موجودة ان هو ينطق اسم ربنا لما يشوف حاجة حلوة لك الله الله اكبر، بنيجي يقول لك اوه ماي جاد. يعني ديت موجودة جوانا ان احنا الايمان بربنا. لكن المشكله في ايه؟ المشكله ان انت تؤمن بربنا وتؤمن بآلهة أخرى، تقول المسيح ابن الله، تقول محمد هو الإله الذي يتحكم في اليوم الآخر، اللي بنحجله، اللي بنصلي له، اللي بنعمل له التحيات إلى آخر. دي المشكلة. المشكلة أن تؤله غير الله مع الله، مع أنك تؤمن بالله سبحانه وتعالى خالق السماوات والأرض، وأنك تقسم بالله سبحانه وتعالى جهد أيمانك في أي شيء. في سورة فاطر الآية 42 يقول سبحانه وتعالى: واقسموا بالله جهد ايمانهم لئن جاءهم نذير، واقسموا بالله جهد ايمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن اهدى من احدى الامم فلما جاءهم نذير ما زادهم الا نفورا. الجماعه بتوع قريش قبل النبي محمد عليه الصلاه والسلام لما ربنا سبحانه وتعالى يبعثه، كانوا يقولوا اشمعنى الجماعه النصارى واشمعنى اليهود ده؟ طب احنا لو جاءنا رسول احنا هنؤمن بيه. وذكر هذا في سورة النساء، وذكر هنا في سورة فاطر بأنهم أقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. وبعدين فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض. فديت القضية أنهم يقسمون بالله جل وعلا جهد أيمانهم، إذن عارفين ربنا وعارفين قيمة ربنا، لكن المشكلة أنهم يرفعون آلهة أخرى مع الله، يزعمون آلهة أخرى مع الله أو أولياء أخرى مع الله، ويقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. في سورة الأنعام الآية 109: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية لا يؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. الجماعة بتوع قريش والعرب كانوا يعني يكرهون القرآن ويرفضون القرآن، والقرآن معجزة عقلية دائمة ومتجددة إلى قيام الساعة. وكانوا يريدون بقى معجزة حسية زي مثلا الناقة بتاعت قوم ثمود، زي المعجزات الحسية اللي كانت مع موسى واللي كانت مع عيسى، وكان ده مرفوض على الإطلاق. فكانوا يقسمون بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية هيؤمنوا. فربنا سبحانه وتعالى بيقول لك قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم، إيه رأيك أنها إذا جاءت، يعني هذه الآية الحسية، لا يؤمنون. الشاهد هنا وأقسموا بالله جهد أيمانهم، يعني يقسمون بربنا جهد أيمانهم، لازم يؤمنون بربنا ويقصون به القسم الأعظم. وفي سورة النحل: واقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. برضو في كفرهم بالبعث يقسمون بالله جهد أيمانهم، يعني الله سبحانه وتعالى يؤمنون به وهو القسم الأعظم بالنسبة لهم، مش بيقسموا بالآلهة بتاعتهم، ولكن مع ذلك يؤمنون بالآلهة بتاعتهم. وهنا هو الخبل الذي كان في قريش وفي العرب الجاهلية، والخبل الذي لا يزال موجودا في المحمدين. يحلف لك بربنا
وبعدين برضو ممكن يحلف برضو بالنبي، ويحلف بالأولية، ويحلف بأي حاجة، لكن هو حين يعني يغلظ القسم يقسم بربنا جل وعلا حتى في كفر. فده الدليل على أن الكفر لا يعني إنكار الله سبحانه وتعالى إلها، لكنه يعني الإيمان بآلهة أخرى مع الله. والمؤمن الحق المتقي يؤمن بأنه لا إله إلا الله، وأن محمدا وغيره من الأنبياء وهم عباد لله سبحانه وتعالى. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. في موقعنا القرآن الآلاف من المقالات والكتب والفتاوى فيها كل ما تسألون عنه. وعليكم السلام.